معايا خويا. راني خدام خويا، خليني نخدم. تسمح في خدمتك وتسمح في كل حاجة عندك. قضية الجميع، قضية الجزائر، تمشى معايا وخر منا. وانت واش راك دير هنا؟ لازم تنوض نوض. خليني، انا راني مغبون، راني مظلوم، راني محقور في هذه الدنيا. على بالي بلي راك محقور وعلى بالي بلي راك مظلوم، من اليوم لازم نوقفوا معاها، نوقفوا معاها فوق الشدة. هذه بلادنا، نوض معايا نوض. اروح، وين راك رايح؟ انا رايح نقرا انايا. ما كاينش قرايه اليوم، قضية الجميع. اروح روح معانا. خليني نقرا، باغي ننجح انايا. النجاح يكون كي يكونوا يد وحده، كي نتحدوا باه نواجهوهم كامل. اتمشى معايا. وانت واش راك دير هنايا؟ اللي خدام على خبز ديالي، ما دخلنيش يلعبوا هما. اسمعني، ما لازمش تخاف، الخبزة راهي على ربي. اتمشى معايا. وانت واش راك دير هنايا؟ عطاتني والو، خليني نروح في بابور اللوح، انا بروحي كره. ما تقطعش الياس، دير الثقة في نفسك، دير الثقة في الله. اليوم بلادنا راها محتاجه لينا. راك تشوف كامل هادو كانوا خايفين كيفك، بصح بلادنا جابت الرجال. حنا ولاد بن مهيدي. اتمشى معايا. تحيا جزائر، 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 تحيا جزائر. من فضلكم يا عصابة، اتركوا الجزائر في سلام. S'il vous plaît la mafia, laissez notre Algérie en paix. Please gang, let Algeria in peace. على بالي راكي مغبونة، على بالي اغتصباتك عصابة في 20 سنة رجعتك كي الشيفونة. على بالي بلي انتي حنينة، كامل تحبينا الخير وتبغينا، من اليوم سامحينا ما رجعتش في يدينا. يا الحراكة اللي ما تعرفوا للسياسة، هذا هو الوقت باه تنوضوا من الكراسة. الشعب واعي وراقي، كله بشعار نظام محتاج للرجال وليس للبلطجية تاع ولاد فرنسا. على بالي باللي حكمك حاكم طاغوت، دفع اولادك البحر كلاهم من الحوت. بان فيك الحق يا ديوت، اللي حصدت الزواولة حتى في باطايا يوت. خرجت من الباب الضيقة وربحت مع الشعب العيب حتى للموت. والروح ليك يا العبرية، يا اليهودية، يا اللي غاضاتك في المؤسسة الزربية. ما يشرفنيش تحكمي ولادنا، وتبقى غالية عليك كلمة بسمانة. كرهنا من تفاهته، اللي في فمه كلمة فخامته، اللي قال لك l'Algérie خير من la Suisse. صح الجزائر خير من la Suisse، لو كان ما عرفتكمش يا اللي فسدتو، يا اللي سرقتو الجزائر ما ولادها ما صحلهمش حتى كاسمه. 20 سنة يا عصابة تاع حقرة، 20 سنة يا عصابة تاع ظلم، 20 سنة يا عصابة تاع سرقة، 20 سنة يا عصابة تاع اضطهاد، 20 سنة يا عصابة تاع نهب. بركات يا عصابة بركات، والله ما قدرنا يا عصابة، please بركات. يا الجزائر راكي حزينة، حاكمك بابتسامة شخص سعيد، غرقك في الأزمة وصلك لبعيد، رجعنا نفرحو غير نهار العيد. يا السراق لو كان جات الدنيا دنيا الجزائر ديرك عبيد. مين كان الزعيم بن مهيدي يا عصابة الكوكايين وين كنتو؟ واش تسنى من واحد خان خوه في صحته؟ سمحي لي يا الجزائر، لولادك داتهم الفلوكة، parce que القاري فيك حكمو مول الدربوكة. Life is not easy because دراب كي بدراهم الشعب شرا des villas في les Champs-Élysées. والروح ليك يا الحلوف، اللي كل يوم تذبح غزالة وديرها ملفوف، اللي كبير على مقام الشهيد وفي راسك داير كاسكيطة، اللي جماعته تجرموا للدار بالبرويطة، اللي حقروا الزواولة في القريطة. زاير جاتك بنينة ها حلوة على القفريطة. ونجيك يا عدو الله المذكور في القرآن، اللي اسمك يخلص بالواو والنون، اللي تتبع قوانين الملعون، اللي عاديت سيدنا موسى واليوم راك تعبد في آمون، اللي كل دقيقة تقطع علينا الانترنت، اللي كنت تاكل الفتات كي خرجت مع جنرال نصبك مع الإطارات. والروح ليك يا الفقاقير، اللي خليتني في عقلي toujours نحير، كيف عطاوك منصب وزير وانت طالع غير بالشتاء والكاشير، غرقت البلاد في البير والله ما لقيت لها تفسير. راني نبكي عليك يا الجزائر، parce que انتي كرمه، انتي هي يما، غاضوني بناتك اللي نغتصبوا على جال خدمة في راس الماء، وين راهي الحرمة؟ والروح ليك يا الحركي ولد الرومي، اللي خليت لنا وليدك القومي، اللي الجزائر كانت ذهب رجعها لنا الحاس، اللي دخل الناس للحباس، ما فيكش ريحه الرجال، انت يا باطل على رخاص. الجزائر راهي مريضه، غارقة في الازمة عامله حداد، راني نشوف فيك يا بلادي كي شغل قمجه مكمشه، لاقيها حلوة الحداد. الشعب انظلم. واليوم الحمد لله فطن كي شاف نفسه غارق وولادهم عايشين على القطن. ما تخوفوناش على حقنا، ما تسكتوناش، سلمية سلمية وطلقوا مول الدار يريح على الفراش. سامحنا يا صاحب المملكة، عصابتك أرهقتنا. سامحنا يا صاحب المملكة، عصابتك أتعبتنا. سامحنا يا صاحب المملكة، عصابتك سلطت علينا كل الأمراض. كما سمعت أنك قد طلقت الجزائر، وهو الأمر الذي كان مفرحا لنا حفاظا على صحتك، لكن فليشهد التاريخ أن الجزائر لن تسامحك. إذا الشعب أصبح يتابع ويحتج ويفهم في السياسة والمالية، فلا خوف على الجزائر من اليوم، بل تحيا الجزائر ويحيا الشعب العظيم.